تخيل تفقد حواسك فجأة، إحساسك قبل صرختك الأولى، قبل النور والصوت، قبل الشم والتذوق والنطق، قبل أنك تتعرض لملايين الإشعاعات يومياً. هناك في بطن أمك. يمكن كلامي مو مفهوم، لكن اليوم بنجرب حرمان الحواس. حرمان الحواس أو مثل ما يسمونه sensory deprivation، نوع من العزلة أو المديتيشن بدأ من الخمسينات. لو نفكر فيها بدأ من آلاف السنين، من المفكرين والأنبياء والرسل. يعني كلنا نعرف عن عزلة النبي صلى الله عليه وسلم في غار حراء. الهدف منه أنك تكون مع نفسك وأفكارك وتحاول توصل للأجوبة والتساؤلات، أو حتى لمجرد السلام الداخلي. النوع الغريب من العزلة فكرته أنك تدخل داخل حوض ماي مسكوك يكون عازل للضوء والصوت، فيه كمية ملح كبيرة تخليك تطفو فوق الماي. المدة ساعة كاملة. شنو تسوي؟ ولا شيء، حرفيا ولا شيء. قاعد نبحث إنه وين موجود هاي النوع من المديتيشن، التأمل. مو موجود عندنا كلش. شوف، هو توا بادي ينتشر في أمريكا وأوروبا، بس إحنا ما عندنا شيء، فقلنا خلنا نسويها بروحنا. DIY. حوض سمك؟ والله عود يعني. أحس في سمك، يعني ما تقدر. عندك يمكن تانكي صدق صح؟ يبي له تضبيطات، بس أحس ينفع. هاي الحل اللي وصلنا له بصراحة. اخترنا تانكي الماي أو الخزان الماي عشان سهل نحصله ونقدر نفصل منه الضوء والصوت بسهولة. صح في مشاكل شلون ندخل الهواء عشان ما حد يختنق، بس بنحلها لا تحسب. مو ذي اللي أكبر منه شوي، أحس هالحجم زين. الشيء الثاني اللي نحتاجه هو الملح. نحتاج وايد ملح بحيث إنه تقدر تطفو فوق الماي، نفس سوالف البحر الميت. لو ما عليك مرة تروح البرادة تجيب لنا ملح. ملح عادي؟ إيه أتوقع شنو يعني. لا شنو بيب خلي أقول لك أخوي. نحتاج ملح إنجليزي يسمونه أبسم سولت. يعني ما نبي 3 أكياس بس، ترى نحتاج 360 كيلو إحنا. الله. يعني بقول لك قربلنا هالملح الانجليزي، دورنا في السوبر ماركت في اشياء وايد ما حصلنا. قالوا لنا عن هالمحل مال الزراعه مال الحيوانات. اوكي قوم زعلنا. خذينا كل الملح الانجليزي اللي في المحل، خلص. بعد نحتاج زياده. وين نحط السرير مالنا؟ 1 2 3. شنو نحط؟ شلون الماي؟ حط الماي 10 إنش. 10 إنش. أوه للنص يعني تقريبا. يلا ماي. ووو. الماي مو هالقد قوي. بشر لازم الحرارة كم؟ 36. هاي ثرمومتر لا؟ عشان نعرف انه 36 بالضبط. يقول لك الفكرة ان درجة حرارة الماي لازم تكون نفس درجة حرارة الجسم، بحيث ان الجسم لما يكون داخل ماي عقب دقيقة دقيقتين يحس انه هو واحد مع الماي. اللي يخلينا بسوي هالتجربة انه نسرع عنها علميا. تنزل دقات قلبك، تنزل ضغط دمك، تنزل درجة حرارة جسمك، توصل مرحلة يسمونها مرحلة السكون. تبتدي أجرب للنوم. اوه سوري مان، شنو لازم نشتري ثلج؟ هاي الطريقة الوحيدة. هو لازم كم 36 الحين 40. 40 حار وايد كاتمة صار. كاتمنا. بنروح نجيب ثلج معك. اوكي اكون صريح وياك، ما قد حسيت مرحلة اللي انا احتاج اسوي مديتيشن اكون هادي، لان اوريدي انا احس اني مسيطر على الوضع. اكمل؟ ايه. كل مرحلة الأخيرة واجهتني وايد تحديات في السوشيال ميديا، وايد تحديات شخصية. بديت أحس إنه يمكن مو أنا اللي قبلي. جينا شو البيبس؟ أيوة. اللي خلاني أبي أسويها أكثر لما يقول لك فكرة المديتيشن، فكرة إن الانعزال، إنك تحاول
تكون مع نفسك. هني هاي التحديات والأسئلة اللي بتواجهك بدون مشتتات. 160 كيلو ملح، في مغنيسيوم وسلفيد أتوقع اللي هو الكبريت. يمكن نسمع ملايين الأصوات في اليوم الواحد، صوت ليسي، صوت الهواء، صوت عصافير، صوت واحد يتكلم، صوت تلفون، صوت الضوء، كل مكان فيه ضوء، ليت، تلفون، تلفزيون. اللي حمسني لما قريت ان انت عمرك ما كنت بروحك مع نفسك من بعد ما طلعت من بطن امك. معقول يعني؟ هل انا بحس شعور جديد؟ ترى هاي الفكرة موجودة في سترينجر ثينجز، لما كانوا بيوصلون البطل انه توصل حق صفاء ذهني فيخلونها في البرشة مالتهم اللي يصكونها. ستيف كاري اللاعب اللي 3 بوينتس يسويها باستمرار قبل المباريات المهمة عنده. ما نبي اي صوت، يبنى سدادات مال اذن، ما اسمع ولا شيء. بننطر الدنيا تظلم شوي. بسم الله. بنخلط فيه الملح. وايد. كل هالملح اللي حطيناه للحين باقي 3 بوكسات كاملين، تقريبا اكثر من 200 شيسه. بدش انا باخلط، انا احس الملح كله تيمع تحت. السلام يا شباب. خنقه. خرع شوي. صادني شيء، شو اسوي؟ طق من داخل نكون برا. طق من داخل شو؟ طقات؟ ايه ورا بعض. يلا قول لي انا جاهز ونطقه. خذ وضعيتك تحت. سبع و28 28 بنفتح. شليت؟ شنو شعورك؟ مركز شوي. بديك من البداية. 5 دقائق 10 دقائق كان شوي مزعج يعني أحس إني مكان مسكوك. شوي تعدل النفس مالك. بعد 5-10 دقائق حسيت ما في ماي، شي أنا أطير. هاي في إذني يصك الصوت، لا معاي نفسي وأسمع دقات قلبي. صارت مرحلة أحس في الثانية بس مرة واحدة يطق قلبي. في الوقت اللي خلاص هدأت، الهدوء صار مزعج بالنسبة لي. كل فكرة تصير دبل، تصير كبيرة وما أعرف أصكها. أقول حق روحي مثلا هل أنا شرير؟ بس أنا ما سويت أشياء شريرة، يعني لا أنا شرير مو شرير. هل أنا مخلص في اللي أسويه؟ أو بس أنت تفكر إنك مخلص، بس لا يمكن ساعات تفكر إنك مو يعني تحس إنك شيطان. عقبها صار العكس، المرحلة اللي بعدها كنت حدي أوكي مع الوضع. خلاص أنت تدري إن أنت هاي شيء مو عاجبك، وأنت تبي تصير أحسن، تبي تحب أكثر، تبي تكون يعني إنسان أحسن مع الناس مع نفسك. هني أول مرة فتحت عيني. دقيقة أنا وين؟ شي والله قلت حق روحي أنا سالفة. هني بديت أسمع دقات قلبي شوي زادت. اوكي أنا موجود للحين. عمر صار له نص ساعة داخل، احنا ما نعرف عنه شيء. المرحلة اللي عقبها كان ما أعرف ولا شيء. والله أنا بطن أمي وايد ملل. 9 شهور هاي مرحلة الهدوء ولا شيء، ما أقدر أفكر شيء. كنا في صار فورمات، كنا تعرف الصحراء أو مكان كذي أبيض انفينيتي، ولا في ولا صوت، ما في ولا شيء،
ما في حار ما في برد. احنا ما نعرف صراحة شنو حالته داخل تانكي، شوي حار بعد، فما نعرف اذا هو اوكي ولا مو اوكي. المشكلة بهالتجربة انه ما نقدر حتى نقاطع عشان ما نخرب التجربة نفسها. أقول لك إني خران إنك تكون مع نفسك. أتوقع في شيء مهم يمكن صار، إنه كان عندي وايد شكوك الآن إنسان يستحق اللي حصله من حب، من نعمة، من فلوس، من كل الأشياء الحلوة. أنت إذا فعلا صادق مع نفسك وعندك إخلاص في اللي تسويه، ما يهم اللي تحصله أنت تستحقه يعني. صحيح. يلا بشار شغل لي بقى. بس والله عقب واحد قاعد يطق علي الباب، صار ليت فجأة. أنت فتحتوا الليت؟ عمار قوم يلا. خلصت شاتك. يوم طلعت طاقني الهواء بس قاعد أضحك. يا جماعة ما فيني باور أتكلم. قاعد أضحك أقول كنا تعرف واحد كان طاق ستارت في اللعبة، عقب طاق بلاي، أنا طلعت حق الحياة. في قمر، في ليتات أنتوا ويوكم. اوكي. يوسف يقول لي قاعد فكرت فيه، ما فكرت في أحد ولا أحد يجي في بالي. أتوقع يعني هاي تجربة احنا سويناها وكانت غير عن التجارب. عمار يجرب بعد شو تسوي. والله انصحكم انتم تسوونها صدق، كل واحد فيكم لازم يدش. انا مو بي خرعتني. انا اسف يعني، بس صدقوني جربوها. جربها.